يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، هاي هسه ذبه معدله بالسلي، شوفوه كأربي ماله هن هذا. شوف هذا الرزق، سبحان الله. يا رزقك يا رب، يا رزقك يا ربي. شوف ربك سبحان الله ما يريد يرزق بشر، سبحان الله. طلعن طلعن خالد طلعن. شباب اعذرونا التصوير شوي لان ما نقدر نصور بقى، هسه جاي اجذف. ليش اللون برتقالي تتاخر؟ طلع. اي كله نفس الشيء. هذا مو قاعد ليش هاي؟ شباب هاي قصة هسه حلوة بالسليه. بس خذ ذبه. اي شوف هاي تلوحك ذبه سبحان الله، ذبه وحده ذبه ماكو. شوف هسه هاي الذبه خمسة. صيد خير من الله. هذا شوف هاي القصة واحد السمك كله عدل ويلعب. وياك عندنا جوا كله نفس القصة شباب. هذا السمك هاي هسه المشكلة التصوير مو راح يصير لا نفيس، بس شو نسوي؟ نريد امجادها هاي البطلة. ايه هاي سلية قديمة شوية تعبانة وقلنا خلينا نذبيها اليوم نشوفها. وهذا رزقها شباب، سهمكم العافية يا ابي.